والله ما تسوي باشا. ايه سيف سيف جيب لي سيف. جيبها عندي. جيبها عندي. لا تجيبها زين. خله خلاص كلم. ايش فيك انت؟ شنو؟ ايش فيك انت؟ ما فيني شيء يعني. واحد يتصدق من دون ايده. يعني واحد يتصدق على طول جيت اركب معي. شنو؟ يعني واحد يعني يتصدق تقطعون صلاته. اي صلاة والله ما يجوز والله. ايعمل خير يا فراج. انا اسوي لكم خير تجيبون الشر. قم وزع. طيب زين. قم وزع. قم انا انتظرك. قم خلصني. اخلص. حتى تليفونه ما كمل سنابه. خلصني. تعال اركب. خلصني. خلص. زين. اخو هاي. ترى يعني من فلوس امي ها. اخلص. يعني ترى الصدقه زينه ها. ايه يا ولد. اقول لك احمد الصدقه زينه. يا جماعه هو يعمل خير. ايه في يا جماعه مالكم؟ ايه الحكايه؟ خلصني. تعال احمد بالواحد. يلا روح يلا. خافش. لا سيب. لا كل واحد وحده. واحد. ايوه واحد. يلا ماما احمد ها. سوي دعاء ها. طيب. دعاء حق السناب يا احمد ها. نعلمك السلام. ارجع لورك. يلا كله الله يجزاك خير يا ابو. امين. كله واحد يعمل صدقه او صدر بس. خلاص يا ابو مينا. خلاص. حبيبي اسمع. ارجع لورا ونقول كلمه. ما تبش هذا. سووا دعاء. احمد ها. ماما ها. سووا دعاء. ماما وفراج. سووا دعاء اخوه احمد ها.